السلام عليكم الاخوان، كيف راكم؟ لاباس عليكم؟ j'espère تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هاد la vidéo هادي. حبيت انني ندير هاد la vidéo هادي باش ن partager معكم واحد surprise دارتها لي la femme ديالي، اللي من هذا المنبر هذا كنقول لها merci beaucoup ساره. كنتفاجئ انه ولي اول مره، ماشي لاول مره، يعني déjà كدير معايا des gestes زويونين و des surprises زويونين، ولكن اليوم هذا le cadeau هذا كان très très touchant، زوين بزاف، لدرجة انني لاول مرة كنحس بواحد الفرحة اللي رائعة بزاف. فمن هذا المنبر الاخوان، تنقول لكم اللي يعني مزوج وعنده زوجه صالحه بحالي انايا، الحمد لله تعالى، الله يخليها له والله يواتيهم الخير باذن الله تعالى. وانا من هذا المنبر الاخوان كنقول لكم الازواج، تهلاو في بعضياتكم بزاف، واللي تقالت على بعضياتكم خفاف على بعضياتكم، يعني حطوا الراس على بعضياتكم. فراه الازواج اللي غادا يعني في طريق وحده راهم كيوصلوا، يعني بكل وضوح وبكل شفافيه، ما كاين ما نخبيو. يعني partagez بعضياتكم الحاجة الزوينة والحاجة الخايبه، باش comme ça كتكون بيناتكم واحد المصداقية وكتكون بيناتكم واحد الشفافية يعني في الحياة ديالكم، وربي كيسهل لكم في الامور ديالكم. mais الا كانت يعني غموض في العلاقة الزوجية ديالكم وفي داكشي اللي كدوزوه وكتكذبوا على بعضياتكم او لا شي حاجة بحال هكايا، فكونوا اكيدين انه واحد النهار سوف يكشف الستار. لذلك الاخوان، تنقول لكم خليكم clean مع الازواج ديالكم، باش comme ça ربي يسهل لكم ويبارك لكم في داكشي اللي كديروا. ومرة اخرى الاخوان، انا كنقول لك ساره، شكرا لك بزاف على هذا le cadeau هذا، jamais jamais de ma vie غادي ننساه لك. وانتم الاخوان، الى عجبكم هذا الفيديو هذا ما تنساوش تشتركوا معنا في القناه، تفعلوا الجرس باش يوصلكم ان شاء الله كل جديد على القناة ديالنا. تشاو.